اتوقع اذا ولو زحمة عمو، اسم حضرتك؟ جوزيف العراقي. جوزيف. جوزيف العراقي. دكتور جوزيف. ملك، دكتور، مغني. ملك، اشهر المشاهير العراق انت. دكتور علم النفس، هذا كده عايش بالمانيا. ليش يعني مسوي هاي الاشياء؟ دكتور علم النفس. دكتور معروف. يعني هاي بعلم النفس شنو شغل؟ معي جن، انا احرق جن باذن الله. تحرق جن. باذن الله. باذن الله. باذن الله، يعني عنده قرين جني، بعض اللي شعره يوقع، اللي يسقاط، اللي متحمل، العمى، الطرش. عندك شيء للمنتخب ممكن؟ والله اتوقع اني انا ادعي للمنتخب. لا. يعني لا. حلو. جن، عمل، شبح، وطواط، اي لا. شيء. عاد انا قاعد اسوي مع نفسي. اسوي اشياء. تشتغل للمنتخب. اشتغل، انا عندي ايات حلوة. يعني ان شاء الله انت خير. تدري راح تبدي اللعبة، عندنا بنص ساعه، تلحق تشتغل عمل؟ عند ساعة رومانيا وساعة بلغاريا. لا لا لا، عوف ساعة بغداد. بغداد، اي بغداد. بغداد. بعد نص ساعة تلحق تشتغل شيء المنتخب؟ هو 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 هو. لا، فايزين ان شاء الله. فايزين باذن الله. فايزين ان شاء الله. هو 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 هو. شكرا. bye. شكرا. bye. حياك الله.